بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير. من عند الله خير. من عند الله خير. لو كانوا يعملون. لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. لا تقولوا راعنا. لا تقولوا راعنا. وقولوا انظرنا واسمعوا. وقولوا انظرنا واسمعوا. وللكافرين عذاب أليم. وللكافرين عذاب عليم. صدق الله العظيم. صدق الله